غالي وزميل غالي وفنان غالي، كل حاجة يعني ملتزم مسؤول محترم. احنا خسرناه زي ما خسرنا كل الكبار اللي في حياتنا. مش قادرك الله يرحمه. صدمة كبيرة لينا كلنا وللوسط الفني، ولأنه كان أب قبل ما يبقى فنان عظيم ونقيب هو أب، وأنا يعني والدي الله يرحمه كان زميل لي، وأنا سميت أشرف على اسم الراحل أشرف عبد الغفور الله يرحمه.